اولا بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اولا نحن الحمد لله خرجنا من هذه منطقة ود موسى صباح الليل اليوم السبت، وان شاء الله متوجهين الى ابو حلفه، واتخطينا بامغريز والامغوشيات، واتخطينا يعني امدليج، والحمد لله هنا في ابو شحيط هو الوادي المعروف بعليق، لكن تحت لما ينزل تحت بيقولوا عليه ابو شحيط، وده بيلم كل الوديان. والكلمة دي على اساس انه لما عملوا التسمية دي هو اصلا وادي بعليق، لكن عملوها على انه هو جامع للوديان، سموه ابو شحيط. فانه احنا ان شاء الله هسه الان فيه متحركين ان شاء الله على اهلنا في العسلاب والحمداب وكل القبائل اللي بلمها جبل الحسانيه، احنا ان شاء الله متوجهين لهم، وان شاء الله سوف نفطر معاهم ان شاء الله. ان شاء الله. الله اكبر يا اخي. الله اكبر. ان شاء الله الى الله أكبر. جبل جوا، كل القوى الجبل جوا، لا محمية في جبال الحسانيه. الله اكبر. ولا لا محمية في جبال الحسانيه. ولا محمية في جبل الحسانيه. كل الحسانيه وكل الكواهله في الجبل جوا. الله اكبر. الله اكبر ولا نامت اعين الجبناء. الله يبارك فيك. نحن فداك يا قبيلة. احنا فداك يا وطن.